اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وأنت المستعان وعليك